أصدرت قناة الموصلية الفضائية بيانا حول استشهاد الإعلامية نورس النعيمي، وهذا نص البيان: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، صدق الله العظيم. ها قد عاودت الزمر الضالة إلى استهداف رموز الإعلام في محاولة منهم لإسكات الأصوات الصادقة في قناة الموصلية، فقد كانت هذه المرة استهداف حمامة الإعلام وصوت الموصلية النقي الهادر الإعلامية ومقدمة البرامج نورس محمد النعيمي، التي طالتها الأيادي الخبيثة أثناء عودتها من الدوام الجامعي إلى منزلها في حي الجزائر بمدينة الموصل. وإننا في قناة الموصلية الفضائية إذ نستنكر هذا العمل الجبان الذي لا يمت للإنسانية بأية صلة، ونحمل الحكومة الاتحادية والمحلية مسؤولية استهداف الصحفيين في محافظة نينوى بشكل عام، وكادر قناتنا بشكل خاص، التي ما انفكت أن تنقل معاناة المواطنين بشكل خاص، ويكون جزاؤها استهداف كوادرها. ففي كل حين يتم استهداف أحد رموزها، ولكن ذلك لن يثنينا عن إيصال رسالتها السامية أو إسكات صوتها الحر الشريف. لقد كانت الزميلة الشهيدة نورس النعيمي رحمه الله مثالا للعفة والأخلاق، حيث أنها تحظى باحترام جميع زملائها. ولدت الزميلة نورس النعيمي في عام 1994 بمدينة الموصل، وعملت مقدمة برامج في قناة الموصلية منذ 5 سنوات، وكانت رحمه الله إحدى طالبات المرحلة الأولى في كلية الإعلام بجامعة الموصل. فليعلم الذين همهم إسكات صوت الموصلية بأن قناتنا المعطاء كانت ولا زالت منهلا لأغلب الإعلاميين في محافظة نينوى، وقد كانوا ينهلون المعرفة منها، فقد خرجت العديد من الإعلاميين والصحفيين، وهي بمثابة أكاديمية للإعلام الحر المستقل، وستبقى كذلك. رحم الله شهيدتنا نورس النعيمي وأسكنها فسيح جناته، وألهم أهلها وذويها وزملائها الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. قناة الموصلية الفضائية. السلام عليكم مشاهدينا وين ما كنتوا، وحلقة جديدة من برنامج سؤال على الماشي تجمعنا بكم. ماذا يطلق الصينيون على المحيط الهادئ؟ ما قلت لكم راح تنهزم. اوكي راح ارجع للعائلة. متى وصلتوا الجواب؟ تابعين العائلة ما عرفت الجواب الصحيح، لكن احنا متواصلين. مرحبا عين. مرحبا يا هلا. شو اخباركم؟ انا قناة فضائية الموصلية، واحنا مو انا احنا قناة فضائية الموصلية، برنامج اهلا وسهلا بكم سؤال على الماشي. راح نسألكم سؤال صغير.
وحول موضوع استشهاد الإعلامية نورس النعيمي ينضم إلينا عبر الهاتف نقيب الصحفيين العراقيين مؤيد اللامي. أستاذ مؤيد، السلام عليكم. أستاذ مؤيد، هل أنت معي؟ يبدو الاتصال غير جاهز. أصدر مركز تنظيمات نينوى للاتحاد الوطني الكردستاني في نينوى بيانا وهذا نصه: السياسيون قادة الدولة والوطن، والمثقفون قادة العقل والضمير، فيا أيها السياسيون والإداريون احترموا أهل العلم والقلم فهم ضمير الأمة، وإذا انحط الضمير انحطت الأمة بأكملها. شجعوهم على الإبداع والتحليل للوطن، وكفوا عن الشعور بالغيرة والطفولية منهم، لأنهم ينافسونكم بالتأثير في الناس. إن الأمم الناهضة هي التي يخالف فيها الفكر للتحليل والتخطيط، وأهل السياسة للقيادة والتنفيذ. يستنكر مركز تنظيمات نينوى للاتحاد الوطني الكردستاني جريمة اغتيال الإعلامية في قناة الموصلية الفضائية نورس محمد هاشم النعيمي بالقرب من منزلها في حي الجزائر شرقي الموصل، حيث قام المسلحون الإرهابيون بإطلاق النار على النعيمي من أسلحة خفيفة مسدسات، فأصابوها بعدة إطلاقات في رأسها، وفارقت الحياة في الحال قبل أن يلوذوا بالفرار. ويرى المركز إن الجرائم المتكررة التي ترتكب بحق الصحفيين والإعلاميين العزل في محافظة نينوى تعبر عن دناءة منفذيها وتوجهاتهم إلى إشاعة القتل كسبيل لإسكات الكلمة الحرة وترهيب المؤسسات الإعلامية التي تعمل من أجل الحقيقة وبناء الديمقراطية. في الوقت الذي نستنكر وندين فيه هذا العمل الغادر، نجدد دعوتنا إلى الجهات الأمنية بتوفير الحماية اللازمة للصحفيين والإعلاميين، ونطالب الجهات المعنية بكشف الجنات وإحالتهم إلى القضاء. ولا يسعنا هنا إلا أن نتقدم بأخلص التعازي والمواساة لأسرة قناة الموصلية ولذوي الشهيدة نورس النعيمي، سائلين المولى جل في علاه أن يتغمدها بواسع رحمته ويلهم ذويها الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. مركز تنظيمات نينوى للاتحاد الوطني الكردستاني. يبدو أن الاتصال جاهز مع أستاذ مؤيد اللامي. أستاذ مؤيد، السلام عليكم. أستاذ مؤيد، هل الاتصال جاهز؟ أعتقد انقطع الاتصال. أكد رئيس الحكومة نور المالكي أن هناك استثمار سيء للشباب في مجال التطرف والعصابات والميليشيات، فيما أشار إلى أن العراق بلد غني ولكن واقع حاله اليوم لا يتناسب مع ثرواتها. وقال المالكي إن الخطوة الأولى في التنمية والاستثمار البشري تبدأ من عملية الاهتمام بالشباب وتطويرهم في مختلف مجالات العلوم والفنون والتثقيف الذي يسمو إلى مرحلة المواطنة، مبينا إنه في الوقت الذي نتجه به نحو الاستثمار الإيجابي وتوجيه للطاقات وحركة للتنمية، هناك عملية استثمار سيء للشباب باتجاهات التطرف والطائفية والاقتتال